Hello، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم غايه. اليوم جيت نشارك معكم وصفه المحمر باللحم تاع البقري. Donc هاد الوصفة تجي بزاف بنينه، واكيد سيدتي راح تحمر لك وجهك قدام عائلتك وضيافتك bien sûr. Alors نحتاجو في هاد الوصفة اللحم اول حاجه، يعني سواء كان تاع الغنمي ولا تاع البقري ولا تاع الدجاج. هنايا درت في la cocotte تاعي، درت شوية زيت ودرت هذاك اللحم تاعي يتقلى لي غايه. من بعد هنايا كما راكم تشوفوا قطعت حبه بصل متوسطه الحجم، قطعتها des rondelles، رميتها مع اللحم تاعي. Pour les épices، انا toujours في المحمر ندير الحرور، ندير كركم، ندير شوية سكنجبير وندير الملح، هذا ما كان. Donc قليتهم très très bien هذوك les épices والبصل، ودرت الماء تاعي، بلعت la cocotte تاعي وخليت اللحم تاعي يطيب لي والماء هذاك ينشف لي. هنايا كي اللحم تاعي نشف لي غاية وال bouillon تاعي، plutôt عفوا، ال bouillon تاعي نشف لي واللحم طاب لي، درت هنايا في la louche درت شوية زيت، قطعت فيه السنينه تاعي تاع الثوم، قليتهم فوق النار كما راكم تشوفوا، ودرت هذاك الثوم درته في ال bouillon تاعي. درت هنايا شوية معدنوس وخليته يتجمر لي. كي قاعد يتجمر لي هنايا درت نصف ملعقة صغيرة تاع موطارد وخليته يتجمر لي غاية حتى هذاك ال bouillon كاع ينشف لي ويتقال لي. Et bien sûr قليت شوية بطاطا، وهنايا درت حبه بيض فيتها وحطيت اللحم تاعي، درت البطاطا والبيض تاعي وسقيته bien sûr، جا بزاف بنين. J'espère que تسيو هاد la recette ومع السلامه.